أوه، لقد تأخرت. يجب أن أستعجل. يا ويلي، تأخرت كثيراً. يا إلهي، أنا آسفة. لا بأس، لكن ألا أحضرت حقيبتي؟ أنا متأخرة جداً، وداعاً. لكن يبدو أني مضطرة لفعل هذا بنفسي. يجب أن أمد ذراعي قليلاً. أوه، أنا مرهقة. كان يوماً شاقاً. حان وقت النوم. أوه لا، حقيبتها. إنها تحتاج مساعدة. كان مجرد كابوس. لحظة. ماذا؟ ماذا حدث؟ ما المشكلة؟ أوه، أنت حامل. أوه بيتي. سعيدة لأن هذا الفستان لا يزال يناسبني. اشتريته الأسبوع الماضي. لا أظن أنه يخطف الأنظار. لا أريده. هذا الفستان أفضل. أجل. يجب أن أكون متألقة. تبرع به. وهذا أيضاً. خذها كلها. بيتي، يبدو أن هرموناتك خرجت عن السيطرة. كلا، انتظري، يمكننا الذهاب للتسوق. هدف آخر وسنربح المباراة. هذا البنطال لا يناسبني. هذه الملابس ليست للحوامل. فأتمنى لو أستطيع شراء ملابس جديدة. ما الذي تنظرين إليه؟ كان الحل أمامي طوال الوقت. هذا جيد. ملابس زوجي مناسبة لي تماماً. هذا المسلسل رائع. آمل أن تعيده لي لاحقاً. هذا المطعم جميل. هل يوجد أحد هنا؟ المقبلات يا مدام، هذه أفضل أطباقنا. صحة وعافية. سأتناولها كلها، شكراً. تبدو جيدة. طعمها مقبول. لا أحب الخضار. هذا أفضل. حلوى جيلي. لذيذة. هل استدعيتني؟ مستعدة للطبق الرئيسي؟ خذ كل الأطباق. أمرك. هذا هدر للطعام. وأفضل طبق لدينا. حسناً، الغداء جاهز. يبدو شهياً. هل بقي ملح؟ لا بأس. يبدو جيداً. أنا أتضور جوعاً. ما ألذ هذا الطعام. سأغسل الصحن الآن، لكني لا أزال جائعة. لا أحد حولي. انتهيت. لا حاجة لغسل الصحن. أراك في المرة القادمة. أنا إنسانة عملية. يا إلهي، هذا مؤلم. لماذا لا تجلس؟ مهلاً، هل أنت متأكدة من أنك بخير؟ عزيزي. آسف، إنه سريرك. تفضلي. هذا مخيف. لا تقلق، سأتجاوز الأمر. يا دكتورة، ساعدينا أرجوك. تحتاج إلى مساعدتك. هل المكان حار؟ هل أنت بخير؟ أنا بخير. لا أستطيع رؤية ذلك. ادفعي مرة واحدة وبقوة. حسناً. عزيزي. يمكننا فعلها. يا إلهي. من الرجال. تنفسي. أنا أدفع.
هذا مرعب. ماذا فاتني؟ هذه طفلتك، لماذا لا تحملها؟ هيا تمالك نفسك. أجل سأغيب عن العمل اليوم. أجل زوجتي تلد. ماذا قلت؟ على الأقل هناك أحد يهتم بي. هل قرأت الإيميل؟ جيد جدا، تنفسي. سأحضر لك بعض الماء. تفضلي. لا أريده يا دكتور. قلت لا. حسناً، سأشربه أنا. أجل، أنت تقومين بعمل رائع. ها هو فلذة كبدك. شكراً. أنت امرأة قوية يا عزيزتي. أصبحنا عائلة صغيرة. أنت أولاً. آمل ألا تستغرق وقتاً طويلاً. سأعدل مكياجي. لابد أنها أوشكت على الانتهاء. يا إلهي، هذا رائع. يجب أن أبقي دماغي مشغولاً. الشهرة تنتظرني. تحمل. لكم من الوقت ستظل هناك. أعجبتني هذه البلوزة. خرجت أخيراً، الآن سأرتاح. أحتاج للحمام بشدة، لكن ادخلي قبلي. ما أجمل هذا اليوم. لا، أحتاج للحمام. المعذرة، لن أتأخر. لا، نحتاج إلى الحمام. هذا مريح. لا، هذا محرج. مرحى رضعت، سأستفيد منها بالتأكيد. هذه الهدية التالية، إنها مني. يا إلهي، أحذية صغيرة للرضيع. إنها جميلة جدا. مرحبا، ها هي هديتي. واو، إنها رائعة. ما أجمل هذه الملابس. مرحبا، أحضرت لك هذا. خبز محمص، شكرا. حان وقت معرفة جنس الجنين. أنا متحمسة لهذه اللحظة. ربما هذا البالون الخطأ. لنحاول مع هذا البالون. لم نحصل على الإجابة. ربما سنعرف جنس الجنين من هذا الشيء. كلا، لا شيء. مهلا، ربما يجب علينا تقطيع الكيكة. لكن أين هي؟ يجب أن تتذوقوا هذه الكيكة، إنها لذيذة، خاصة الحشوة الزرقاء. ما المشكلة؟ لماذا تنظرون إلى الكيكة؟ المعذرة. مرحى ولد. إنها محقة. مرحى، سأرزق بولد.